كده احنا عالجنا الدراي كاف، اما بريفرال او سنترال، وعرفنا كل حاجه. كانت بقى لك حاجه واحده وهي الانتي هيستامينيك. فاكر لما قلت لك لما المريض هيجي لك قلت له هتساله 3 اسئله. اول سؤال نوعها دراي ولا ويت عشان نعرف هنمشي في انهي بصوي. تاني حاجه قلنا هنساله بقى لها مده قد ايه. تالت حاجه قلنا هنساله بتزيد بالليل ولا لا. ليه؟ قلنا والله لان لو بتزيد بالليل في احتمال من 2، اما يكون جيرد هي اللي عامل معاه كده، ساعتها هنعالجه بالحاجه من ادويه الجيرد سواء البي بي اي او الاتش 2 بلوكر، او امتى هيكون فيه هيستامين ريليز. لذلك في الفيرست جنريشن انتي هيستامينيك بيصنف معايا من ضمن الادويه هي الانتي تاسيف اللي هي بتوقف الكحه. ليه الفيرست جنريشن؟ قالك لان الفيرست جنريشن هو اللي عنده القدره اللي هو يحصل له باس للبلاد برين بارير ويطلع فوق للمخ، فبالتالي هيوصل للمخ فوق. قالك فبما انه وصل للمخ فهو هيلعب فوق، فوارد جدا تلاقيه يروح لاطش الكاف سنتر ويعمل له انهبيشن. انه وصل للمخ فيروح ممكن يروح يضرب ويخبط الكاف سنتر فيعمل له انهبيشن. ده واحد. 2 قالك اللي هو هيقفل لك الهستامين اللي هو احنا كنا شاكين ان الريليز بتاعه بالليل هو اللي عمل لي كف، فبالتالي هو ايه؟ عمل لي حاجتين، قفل لي الهستامين ريسبتور وعدى البلاد برين بارير. وارد جدا تلاقيه بيقفل مين؟ الكاف سنتر فوق. لذلك الفيرست جنريشن انتي هيستامينيك بيتحط وبيصنف معايا من ضمن ادويه ايه؟ الكاف سنتر. لذلك هتلاقي دايما الدكاتره هتلاقيه بيكتب في قلب روجيتة الكحة هتلاقيه كاتب مثلا ايه؟ قرص انالارجي مساء او قرص الرجيل مساء، او حتى في بعض الشركات بقت تنزله في قلب ادوية الكحة حاجة زي الاوبليكس مثلا، هتلاقيه حاطط حاجة من الفيرست جينيريشن عشان يبدأ يهدي الكف. طيب جميل. تعال بقى نشوف الميوكوليتيك والاكسبكتورنت وادوية الويت كف. دلوقتي احنا عالجنا الدراي، تعال نشوف الويت، الكحة اللي فيها بلغم. قالك انت عندك بلغم متراكم في قلب اللنج، يبقى ادي اللنج اهي مثلا وادي ايه؟ البلغم اهو. قالك البلغم ده عندك حل من 2 عشان تتخلص منه. اما تدوب هذا البلغم، تدوبه خالص كده وينزل معاك، او امتى تطرد هذا البلغم. يبقى الادويه بتاعتي حاجه من 2، اما ميوكوليتيك دراجز ادويه بتدوب البلغم، او اكسبكتورنت دراجز ادويه بتطرد البلغم. تعال نشوف ايه دول وايه دول وايه الميكانيزمات اللي بيشتغلوا بيهم، وهناخد كلمتين بساط على كل حاجه. اول حاجه الميوكوليتكس، الادويه اللي بتدوب البلغم. قالك اول نوع فيهم حاجه اسمها ايه؟ البروموهكسين. البروموهكسين قالك ان البروموهكسين قالك ده دواء انت عند حضرتك ادي الميوكس اهو. الميوكس بيبقى واخد شكل البوليمرز مرصوص كده ومتربط ببعضه بدايسلفايد بوند، تمام؟ قالك هو ده البروموهكسين بيعمل ايه؟ قالك ان شايف هذا الميوكس اثناء مرحله تكوينه البروموهكسين ده بيروح داخل في قلب تكوين هذا الميوكس اثناء مراحل التكوين، كأنه جاسوس دخل مع المكونات بتاعه الميوكس عشان يبقى لينا عين جوه وجاسوس جوه، فيصبح هذا المركب الميوكس بدل ما هو متماسك فيبقى مش متماسك خالص، لان في ماده غريبه دخلت جواه، فيبقى ماده كده خفيفه خالص غير متماسك، فاكنك عملت له لايسيس، خلاص يبدا يدوب وخلاص. يبقى هو ده. يبقى البروموهكسين بيعمل ايه؟ قالك البروموهكسين
بيخش في قلب تكوين الميوكس، فالميوكس ما يبقاش كومباكت ماس على بعضه، ما يبقاش ماسك في بعضه بقى قطعه ماسكه بعضها، فيبقى حاجه كده ايه طريه، فيحصل لها ديزولف ويتخلص منها. قال لك ده اللي بيعمله البروموهوكسين. قال لك في دواء تاني اسمه الامبريكسول. الامبريكسول ده موجود في نقط اسمها الامبريكسول، موجود في البرونكو برو، سواء نقط او دواء شرب. قال لك كمان هتلاقيه موجود في كبسولات اسمها الميوكو اس ار. قال لك الامبريكسول بقى ده ما بيعملش كده، ما بيشتغلش بقى زي البروموهوكسين. البروموهوكسين قلنا هو بيخش في تكوين الميوكوس، لكن لا، الامبريكسول لا. كل اللي بيعمله الامبريكسول هو بيزود ماده اسمها السيرفاكتنت. السيرفاكتنت ده بيعمل ايه؟ قال لك ادي اللنج، وادي الميوكوس. السيرفاكتنت ده يروح جاي لافف نفسه كده حوالين الميوكوس، فيمنع التصاق الميوكوس بمين؟ بالوول، ما يعرفش يمسك عندك هنا. يبقى ادي الميوكوس اهو رايح عشان يمسك في الوول، يروح السيرفاكتنت جاي ايه لفه كده، فيمنع التصاق الميوكوس بالوول، فيحصل له ديزولف ويتخلص منه، فيمنع الادهيجن بتاع الميوكوس والبلغم بالوول بتاعك. السيرفاكتنت ده كان ليه وظائف كتيره جدا. كان عندنا دكتور رحمه الله عليه، دكتور احمد اسماعيل، كان يقول لك ايه؟ يقول لك من الفانكشن بتاعت السيرفاكتنت 7 صنايع والبخت ضايع. دي 7 فانكشن، من ضمن الفانكشن ال7 دول اللي هو بيعمل ايه؟ بيحاوط الميوكوس عشان يمنع ان الميوكوس ده يحصل ان هو ما يمسكش في الوول، فبالتالي بقى ايه؟ مش ماسك في حاجه، بقى ايه؟ في الهوا كده، فيحصل له ديزولف ويخلص منه. قال لك يبقى ده اللي بيعمله الامبريكسول. قال لك طيب، تالت حاجه عندنا دواء اسمه الان اسيتايل سيستين. قال لك بقى الان اسيتايل سيستين ده بيشتغل بطريقه ثالثه خالص غير كل دول. قال لك ده هتلاقيه موجود عندك في السوق في اسيتايل سيستين اكياس، في منه تركيز ال 200 وال 600، وفي عندك كمان امبولات الفلوماسين، وفي عندك الفلوماسين فوار، وفي عندك فايلات الروتاسيستين، كل دي ان اسيتايل سيستين. قال لك بقى الان اسيتايل سيستين ده بيشتغل ازاي؟ قال لك بص، الميوكس بيبقى مرتبط ببعضه، واخد شكل البوليمرز بحاجه اسمها داي سلفايد بوند. فتلاقي الميوكس واخد اشكال دي كده، مرتبط ببعضه بالداي سلفايد بوند، فكومباكت ماس، متماسك. فيجي عمك الان اسيتايل سيستين ده يعمل ايه؟ قال لك يروح جاي كاسر الدايسلفايد بوند دي، يكسرها، فيصبح الميوكس بتاعك مش ماسك في بعضه، فيحصل له ديزولف. طب بيكسرها ازاي بقى؟ قال لك بيكسرها بطريقه حلوه قوي. في مثل مصري عندنا مشهور بيقول لك ايه؟ بص، الدايسلفايد بوند دي رابطه دايما هنا اس واس، هنا في اس وهنا اس واس، اس واس، اس واس. في مثل مصري بيقول لك ايه؟ بيقول لك ربطه الاس ب 100 اتش، بس لو جت الاتش تتكسر البوند. يقول لك يبقى وقفه البوند ب 100 اتش، بس لو جت الاتش تتكسر البوند، ظهور البوند. فبتعمل ايه؟ قال لك هو كل اللي بيعمل بيجي يدي كل اس من دي اتش فتتكسر البوند، يروح جاي على دي يروح مديها اتش، والاس دي يديها اتش فتتكسر البوند. يجي مثلا على دي يروح مديها اتش ويدي دي اتش فتتكسر، يدي دي اتش ويدي دي اتش فتتكسر. يبقى هو بيعمل ايه؟ بيدي كل اس هيدروجينيه فتتكسر البوند. يبقى وقفه البوند ب 100 اتش، بس لو جت الاتش تتكسر البوند. يبقى هو ده اللي بيعمله ان اسيتايل سيستين، اللي هو بيكسر الداي سلفايد بوند، فيبدا الميوكس بتاعك يفقد القوام بتاعه ويحصل له ديزولف. قال لك لذلك بيستخدم كميوتوليتيك. قال لك ايه بقى؟ ده كده الان اسيتايل سيستين. قال لك ده كده اشهر استخدام للان اسيتايل سيستين. لكن هناك استخدامات
اخرى للميوكوليتكس والان اسايلسيستين بالاخص غير مشهوره، ولكنها مشتقه من هذا الميكانيزم ان هو بيكسر البوند الدايسلفايد بوند، واللي هو بيبقى يقلل الايه الفيسكوزيتي. ازاي؟ قال لك يبقى انت وارد جدا تبقى واقف في الصيدليه عند حضرتك وتلاقي دكتور احمد دكتور العقم مثلا كاتب ان اسايلسيستين، فتسال المريض هو انت بتشتكي من كحه؟ عندك بلغم؟ يقول لك لا والله ما عنديش. فانت تكتشف ان الدكتور كاتب الان اسايلسيستين في الانفيرتيريتي، بيستخدم معاه في الانفيرتيريتي. ليه؟ قال لك ان هذا المريض قد يكون عنده عقم بسبب ان السيمن عنده فيسكس، الفيسكوزيتي بتاعته عاليه، فالدكتور بيكتب له ان اسايلسيستين عشان يقلل الفيسكوزيتي بتاع السيمن، فبالتالي يبدا يحصل ريليز للسبيرم من السيمن ويحصل ايه ونعالج الموضوع. يبقى ده لو كتب. قال لك وارد تلاقي دكتوره النساء كاتبه الان اسايلسيستين لمريضه. طب انت عندك كحه؟ لا ما عنديش كحه. طب حاسه حاجه مع نفسك؟ تقول لك لا والله يا دكتور ما عنديش. قال لك هو بيتكتب لحاجتين في النساء. قال لك اول حاجه برضو في الانفيرتيليتي لما يكون الفاجينال ديسشارج عند الفيميل فيسكس، فبالتالي يعيق حركه السائل المنوي ان هو يخترقه ويقدر يوصل للبويضه. فمن ضمن الادويه اللي هو بيدي اسايلسيستين ليه؟ عشان يقلل الفيسكس والفيسكوزيتي بتاع الفاجينال ديسشارج عند الست عشان السبيرم يقدر يخترقه. قال لك وفي ابحاث كمان جديده بتقول ان هو بيساعد في علاج البي سي او، متلازمه تكيس المبايض، فده استخدام كذلك في موضوع الانفيرتيليتي. قال لك كمان الان اسايلسيستين لما حضرتك هتبدا تدرس التوكسيكولوجي هتعرف ان هو الانتيدوت اللي بنستخدمه في حالات تسمم الباراسيتامول. يبقى لما حد يبقى واخد اوفر دوز من الباراسيتامول ويخش في توكسيسيتي، يبقى الانتيدوت اللي بستخدمه مين؟ هو الان اسايلسيستين. قال لك كمان يقال ان الان اسايلسيستين يستخدم مع بتوع الجلديه ان هو بيخش في تكوين ماده الجلوتاثيون، والجلوتاثيون من المواد اللي بتستخدم في تفتيح البشره. وكمان الان اسايلسيستين هو انتي اوكسيدنت، فبالتالي بنستخدمه في الكريمات او الحاجات اللي نحب نحط فيها انتي اوكسيدنت عشان نضاره البشره. يبقى دي من ضمن واشهر استخدامات الان اسايلسيستين. طب نرجع تاني للموضوع بتاعنا الويت كاف والميوكوليتيك دراجز. قال لك عندنا دراج اسمه ايه؟ الاردوسيستين. وده موجود في الميوكوتيك كبسولات. قال لك هو بيشتغل بنفس الميكانيزم بتاع الان اسايلسيستين، ان هو بيكسر الدايسلفايد بوند. قال لك هو مش كده وبس، قال لك كمان ان هو بيزود الموفمنت بتاعت السيليا، مش اللنج عند حضرتك، بيبقى فيها سيليا من هنا. قال لك فهو لما يزود الموفمنت بتاع السيليا دي فتبدا السيليا دي تتحرك وتحرك الميوكس معاها وتنزله. يعني هو يكسر الدايسلفايد بوند فيخلي الميوكس قوامه هش، ويحرك السيليا دي تبدا تحرك بقى ايه هذا الميوكس وتطرده بره. قال لك طيب في كمان عندنا دواء اخير اسمه ايه؟ الكاربوسيستين. قال لك الكاربوسيستين ده اللي هو موجود في ادويه الميوكوسول سواء الشرب او الكبسولات. قال لك هو برضو بيعمل ايه؟ قال لك ده بيخش في تكوين الميوكس، يبدا يدخل جوه تكوين الميوكس فيخلي الميوكس بتاعك ايه؟ هش كده، فيحصل له ديزولف ويخلص. يعني نقدر نقول زيه زي البروموهوكسين بيخش في تكوين الميوكس. يبقى احنا كده خدنا الميوكوليتيك دراجز اللي هم
البروموهكسين بيخش في تكوين الميوكس، والكربوسيستين بيخش في تكوين الميوكس. بعد كده الامبريكسول، وده اللي بيزود السيرفاكتنت اللي بيمنع التصاق الميوكس بالجدار فيحصل له ديزولف. قال لك بعد كده خدنا الان اسيتالسيستين اللي كان بيكسر الدايسلفايد بوند، وخدنا كمان الايردوسيستين اللي كان بيكسر الدايسلفايد بوند، وكمان كان بيزود حركه السيليا فيبدا يحرك الميوكس ويطرده. يبقى احنا كده خلصنا الويت الميوكوليتيك دراجز. على الاكسبكتورنت، الادويه الطارده للبلغم. طب الادويه دي بتشتغل ازاي؟ قال لك ادي عند حضرتك اللنج اهو، ادي ريسبيراتوري سيستم، وادي الميوكس عند حضرتك اهو. قال لك هذا الميوكس وحضرتك عمال بتكح، فالهواء جاي من اللنج وخارج، الهواء جاي من اللنج وخارج. قال لك المفروض عشان اقدر اخرج هذا البلغم لازم البلغم يخبط في الهواء ده، فعشان الهواء يقدر ياخده في طريقه. وطول ما البلغم حجمه قليل وصغير كده، الهواء ده هتقدر تكح على الفاضي ومش عارف تدخل حاجه. فتلاقي مرجع يقول لك يا دكتور ايه، والله انا عندي بلغم مكتوم جوه صدري ما بيخرجش. فساعتها حضرتك تستشف ان البلغم حجمه لسه صغير، فالكحه اللي المريض عمال يكحها لسه ما قدرتش تاخد كميه البلغم، من البلغم صغير فمش عارف يشيله. يبقى الاستراتيجيه بتاعتنا في العلاج ان انا لازم اكبر حجم البلغم ده، اخليه كبير عشان لما يجي الهواء خارج يخبط في البلغم ويطيره. يبقى الفكره انا هبدا ازود الفلويد والسكريشن عند البلغم هنا، فالبلغم ده يكبر يكبر، عمال ازود فلويد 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 فلويد، فتلاقي حجم البلغم بقى كده. ونيجي هنا نزود فلويد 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 فلويد، نلاقي حجم البلغم بقى كده. ونزود هنا السائل والفلويدز، فتلاقي حجم البلغم بقى كده. فتيجي حضرتك لما تكح وتطلع هواء، فتروح جايب كح، فيروح من الهواء خبط في مين؟ خبط في الكتله دي كلها على بعضها، فيروح جاي واخد الكتله دي كده ومطيرها لك. وتيجي هنا الكح، فالهواء جاي يلاقي مين بقى؟ حاجه سدت طريقه كميه كبيره، يلاقي بلغم، فيروح واخد كميه البلغم دي كده ومطيرها لك. قال لك هي دي فكره الاكسبكتورنت، ان انا ببدا ازود الفلويد حوالين البلغم والسكراتوري سيلز هنا عشان ازود البلغم في الحجم، فاجي اما اكح واخرج الهواء فيروح مطلع البلغم ده على بعضه. قال لك يبقى عندنا من اشهر اكسبكتورنتس اللي بتعمل كده هو ماده اسمها الجوافينيزين. قال لك ماده الجوافينيزين دي بتعمل ايه؟ قال لك بتعمل ان هي بتبدا تزود السكريشن في المنطقه دي، فيزداد البلغم في الحجم فتخرجه. قال لك هي هو ده الميكانيزم. الموضوع بسيط. يبقى الماده الجوافينيزين دي هتلاقيها موجوده عندك في الاوبلكس، وهتلاقيها موجوده في الاولفنت، وهتلاقيها موجوده في الالترا شورب. قال لك كل الادويه دي فيها اكسبكتورنت اللي هي ماده الجوافينيزين دي. الجوافينيزين دي بتعمل ايه؟ بتزود البلغم في الحجم، فتزود السكريتوري سيلز هنا، فالحجم ده فالبلغم يبدا يزداد في الحجم اهو. تلاقي البلغم ده كده عمال يزداد في الحجم، يزداد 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 في الحجم، فتبدا حضرتك بقى تروح تكح، تروح مخرج البلغم ده. قال لك مش كده وبس، قال لك ده كمان في ماده تاني هي البوتاسيوم ايودايد. قال لك البوتاسيوم ايودايد برضو بيشتغل بنفس الفكره، ان هو بيبدا يزود السكريتوري سيلز هنا في المنطقه دي، فيزداد البلغم في الحجم فيخرجه. قال لك ده اول طريقه، دي الطريقه الدايركت بتاعته. قال لك وكمان ان هذه الماده بيحصل لها اكسكريشن من الريسبيراتوري سيستم. من ضمن المكان اللي بيحصل له اكسكريشن، هو بيخرج من اماكن كتيره جدا في الجسم، من التيز ومن السلايفا، وكذلك بيخرج معاك من الريسبيراتوري سيستم. قال لك فهو من خواصه ايه بقى؟ ان هو وهو خارج في الاكسكريشن بيسحب في ديله الميه. يبقى هو هنا خارج، هي بتحصل اكسكريشن هنا، فسحب في ديله مين؟ ميه. فالميه تيجي هنا تروح جايه ايه؟ مزوده الحجم بتاع البلغم،
فيبدا الهواء وهو جاي يروح مطلعه. يبقى هو زود الحجم بطريقتين، اولا هو نفسه زود السكريشن هنا فزود الحجم، ولما جه يحصل له اكسكريشن سحب في ديله مين؟ سحب في ديله ميه. الميه دي راحت جايه على البلغم زودت حجمه فحصل له كمان فزاد في الحجم فيحصل اكسكريشن معاه. لكن البوتاسيوم ايودايد والله ليه سايد افكت كتير، من اشهرها لو بيأثر معاك على الثايرويد جلاند بيعمل هايبوثايروديزم. هنعرف واحنا لما نيجي ناخد الاندوكراين ان هو بيدخل معايا في تكوين التي 3 والتي 4. قال لك فبيعمل هايبوثايروديزم. قال لك وكمان بيعمل اريتيشن في المنطقه اللي هو فيها. يبقى اي مكان بيبقى موجود فيه منه مثلا من منطقه الريسبيراتوري يعمل اريتيشن في الريسبيراتوري، حصل اكسكريشن منه عن طريق السلايفا فيعمل اريتيشن في السلايفا، حصل اكسكريشن عن طريق السكين يعمل اريتيشن في السكين. يبقى هو بيعمل اريتيشن في اي مكان هو موجود فيه. وكمان بجانب هو بيعمل نوزيا وفوميتنج. قال لك طيب، قال لك كمان في ماده تاني اسمها الامونيوم كلورايد، دي موجوده في دواء اسمه الافيبكت. بنفس الفكره بيزود برضو الحجم السكريتوري سيل فيزود السكريشن فيزداد البلغم في الحجم فيحصل اكسكريشن. طيب كده احنا خلصنا الاكسبكتورنت، فكده خلصنا معظم ادويه الكف. نيجي بقى لادويه تانية هتلاقي مليانه في السوق اللي هي ادويه الاعشاب. هتلاقي بقى اعشاب اوراق اللبلاب، هتلاقي اعشاب الثايم، هتلاقي الفينل، هتلاقي الانايس، هتلاقي المنثا، البيبرمنت. هتلاقي معظم هذه الاعشاب بتستخدم في الدراي كف وفي البرودكتيف والويت كف. يبقى بيستخدم في الاثنين، وان كان تميل الى حد ما الى الويت كف اكتر، لكن بتستخدم في الاثنين. فلما تلاقي دواء فيه اعشاب فهو بيستخدم في الاثنين، سواء في دراي او في الويت كف. طيب يبقى احنا كده خلصنا معظم ادويه الايه الكف. نيجي بقى للبيشنت كونسلنج واهم النصايح اللي المفروض نعرفها للمريض. اول حاجه تقولها للمريض اللي عنده كحه، لازم تبعد عن التدخين الايجابي والسلبي. يعني لو حضرتك مدخن ما تدخنش، ممنوع التدخين. ولو حضرتك ما بتدخنش بس قاعد في الشغل في مكتب فيه تدخين لازم تبعد عن التدخين ده. يبقى نبعد عن التدخين الايجابي والسلبي. 2، هتنصح المريض ده ان يبعد عن الاتربه والدست والحاجات اللي هي بتقدر تهيج الريسبيراتوري سيستم وتعمل مشاكل. يبعد عن التوابل والاكل اللي فيه توابل تقدر يستنشقها وتخليه يبدا يعمل كحه. طيب 3، هتنصح المريض بالاعشاب اللي يقدر يشربها تدوب معاه البلغم. تقول له والله ممكن تروح عند العطار او تبدا تديله بقى اليانسون والنعناع والشمر. ال3 حاجات دول من الحاجات القويه جدا اللي تبدا تعالج الكف. لكن خلي بالك ان الحاجات دي الماده الفعاله اللي فيها هي عباره عن فولاتايل اويل، زيوت متطايره، فما تخليش المريض يغليها، ان لو غلاها الفولاتايل اويل هيطير وهيتبخر ومش هيبقى فيها حاجه. فتقول له تعمل الحاجات دي اكنك بتعمل شاي كشري، تحطهم هنا وتصب عليهم الووتر الميه. طيب بعد ما يصب عليهم الميه يروح مغطي الكوبايه دي عشان ما تتبخرش، يروح مغطيها عشان الفولاتايل اويل ده ما يتبخرش ويطير لحد ما تدفى. بعد كده يروح شارب هذه المكونات. يبقى تنصحه بالاعشاب زي اليانسون والنعناع والشمر. قال لك 4، لو حضرتك هتدي هذا المريض طارد للبلغم اكسبكتورنت وبيتاخد 3 مرات في اليوم، عرفه ونبهه كويس جدا ان المره الثالثه هو هياخد مره الصبح مفيش مشكله، وياخد مره العصر مفيش مشكله، المره بتاعت بالليل بقى هي دي اللي فيها مشكله. ممنوع ياخد طارد للبلغم وينام مباشره، لازم يبقى بينه وبين النوم من 2 ل4 ساعات. ليه؟ قال لك اصل لو خده ونام هيبدا يزداد الحجم البلغم وهو نايم، ويبدا يكح وهو نايم فيشرق. لا، فانا مش عايز يبقى فيه يحصل اكسبكتورنت
للميوكس وانت نايم، فلازم ياخده من ساعتين ل4 ساعات قبل النوم، دي الجرعة الأخيرة في الإكسبكتورنت. 5، لو هذا المريض مريض جيرد أو مريض حساسية، لو مريض جيرد هتمنع عنه أي أكلات أو أشربة تؤدي لزيادة ال HCl اللي عامل له الكحة. لو هو مريض حساسية يبعد عن أي أسباب للحساسية، سواء كان أكل أو شرب أو برفانات أو أي حاجة تؤدي للحساسية. دي أهم النصايح اللي المفروض نعرفها لمريض الكف. ده بجانب إحنا كل ده بنتكلم إن إحنا بنعالج الكف كسيمتوم، لكن افتكر كويس جدا إن الكف دي كوز ودي سبب أساسي لازم يتعالج. لو كان انفكشن فلازم تعالج الانفكشن، لو كان جيرد لازم تعالج الجيرد، لو كان مشكلة اللي هو بياخد ايس انهبيتور فيرجع للدكتور ويشوف هل فعلا هيمشيه على الايس ولا هيشفته على الاربس ولا هيديله حديد ولا هيديله حاجة تشيله الكحة، هكذا.